ده انتوا وحشتوني، ايوه وحشتوني، قعدتكوا الحلوة لياليكوا الحلوة، انتوا الناس الحلوة. يا علي كمان انذار، شو هيدا؟ اليوم بطل في واحد لا يرقص ولا يعمل شي على ال social media، هال copyright هلكنا. بس انا بحب غني وبدي غني، بدي غني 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 وخلي العالم تفرح مني، كل الدنيا تبقى جنة، بدي غني. كمان copyright؟ شو هيدا؟ قالكن قالين بكره بدز روميو علي؟ كل شي معقول، بس بتعرفوا شو؟ اللي بده يغني خليه يغني، خلي العالم كلها تغني، مين ما بده يحب يغني يلا يغني. بنتي ريما لا بتغني ولا بتخلي حدا يغني، رح بتجنني طيرة عقلي، اتركيني غني. عراية اليسا عادي، it's okay.